السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا شباب؟ وياكم اخوكم كرار، قناة كرار جيمر، ورجعت لكم بالحلقة الثانية من برنامج تحديات رمضانية. وتحداني اعتقد حسين العراقي، يمكن، ما ادري. شوفوا التحدي يا شباب، هذا التحدي على ماينكرافت. خلينا نشوف هذا التحدي. حسين العراقي كاتب لي: اتحداك ان تقاتل 20 زومبي بسيف حديدي ولك 10 فرص. يعني الي 10 فرص واقاتل 20 زومبي. طيب يا شباب، هسه خلينا نشوف، خلينا نخلي 20 زومبي. ها ها ها. طيب يا شباب، زومبي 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 زومبي، لا creeper، اعتقد هذا الزومبي، لا لا، الزومبي الحصان. شلون الزومبي الزومبي الزومبي، وين ذاك الزومبي؟ شنو السالفة يا شباب؟ الزومبي اختفى. هذا الزومبي يا شباب، بس هذا الزومبي يا شباب الا بالليل، يعني مو هسه. راح اخلي البديل مال الزومبي هذا اعتقد هذا ما يموت، يعني هو نفس زومبي بس هذا ما يموت بالليل. هذول 3 4 5 6، لا، هذول 5 6 7 8 9 10 11 12، اوه المدرع، 13 14 15 و16 و17 و18 و19 واخيرا 20. ذولي لازم اقاتلهم. فهسه خلينا نسوي على ال survival. طبعا اختار سيف، وقال السيف حديدي. والله المفروض السيف دايموندي يا حسين العراقي. هذا 10 فرص قليل طبعا يا شباب. خلينا نسويها survival. شباب، على ما اسويها survival تبطي، فراح اقطعها، خاف يصير الوقت هواي. رجعنا لكم يا شباب. طبعا ما سويناها survival، مو survival يا شباب، مو survival. شنو السالفة؟ راح اسوي survival وارجع لكم. ورجعت لكم يا شباب. اول محاولة قتل، قتل يا شباب. لا، قاتل واحد، لا لا لا، قتلوني. اخ، سيفي سيفي سيفي، لا لا لا، راح اقاتل بدون سيف يا شباب. يا غولي، متت يا اخي، ما اقدر ما اقدر، لازم سيف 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 سيف. ما عندي سيف، ما عندي سيف، ما عندي سيف. حمار يا حمار، وين السيف؟ سيف سيفي، اعتقد هناك قتلوني يا شباب. خليني ادور على سيف بسرعة. هذا سيف، هذا سيف يا شباب. لحق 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 كرار. شوف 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 شوف، يعني هو قديش عدد قتلوني. طبعا هاي شباب ثالث محاولة، راح تصير هاي الرابعة، يعني مدت ثلاث مرات، هاي الرابعة. لا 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 لا، لك والله ما اقدرهم ذوله. ما اعتقد راح انجح في هذا التحدي، بس هو زين ما كاتب العقاب، ما كاتب العقاب يا شباب. والله ما بجهز وضعي، المفروض يعني يكتب لي درع شي. اوه، خامس مرة، بعد لي 5 يا شباب واخسر بالتحدي. انا ادور على سيفي، البحث عن السيف، البحث عن السيف، انا السيف، انا يا سيف، هذا يا سيف، سوف اقتلكم بس بالعلم يا شباب. والله يعني انا اقول من هالشي خسران، يعني تحدي صدق صعب، 20 زومبي ضد واحد وبس سيف، طق السيف، يعني لا درع لا فد شي، لا يعني درع حديدي مثلا، درع حتى لو درع شو اسمه، درع من الجلد، يعني اشوه. بس انا انتهيت يا شباب. شلون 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 بجانا مدرع، ما اقدر ما اقدر يا شباب، ما اقدر ما اقدر، يعني كلمة ما اقدر صدق بقدر الامكان. متت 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 يا والله. انا كذا على القليلة زومبي واحد، هذا زومبي واحد ما قتل يا شباب، معقولة هاي؟ موت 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 موت، ما يموت ما يموت ما يموت ما يموت ما يموت ما يموت ما يموت. شوف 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 يا شباب، شوف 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 شوف، موت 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 موت، موت، بس واحد، بس واحد يا شباب. يعني هاي ثامن، هاي تاسع محاولة، يعني بقت عندي محاولة واحدة يا شباب، محاولة واحدة، فرصة أخيرة. يعني إذا مت بعد أخسر بالتحدي، إذا مت أخسر بالتحدي يا شباب. خسرت خسرت. هاي الأطفال يا شباب. طبعا خسرت بالتحدي وما قدرت أقاتل الزومبيين، لأن الصراحة ضاع سيفي ودهورت ومتت، يعني انتهيت. والله الله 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 الله، ذولا جاييني يا شباب. ما كاتب العقاب هو حسين العراقي، المفروض تكتب تحياتي لك، وتحدي كلش صعب، يعني واحد ما قتلت. مع السلامة. نهاية مع الزومبي. زومبي شلونك؟ لك ما يرحم هذا الزومبي. فوصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى ال like والاشتراك في القناة. مع السلامة. حط like لك يا شباب الشقة، حط like واشترك إذا كنت ما مشترك. مع السلامة.